كتير بنات بيسألوا كيف فينا نكبر حالنا مع make up ومع تياب بس من دون ما نكون لابسين كعب. احضروني وشوفوا كيف. هيدي السنة يلي دارج كتير مثل ما انتم شايفين انا لابسه القمصان الطويلة وال vest. ان كنتم محجبات او ما كنتم محجبات، اذا بتروحوا بتفتلوا على كل المحلات رح تلاقوا اكثر شيء دارج القمصان الطويلة مثل ما انا لابسه وال vest. هيدا style يلي انا لابسيته كتير بيعطي اكبر من عمرها للوحدة. First بنبلش بال shoes. مثل ما شايفين انا لابسه flat shoes مع كعب كتير صغير. هيدا السنة كتير دارج، يعني اذا بتعملوا search online او بتكونوا بتتابعوا اخبار ال fashion رح تعرفوا انه هيدول ال shoes ات كتير in هيدا الموسم for winter و for spring. ليه؟ لانه المصممين الازياء قرروا انه مش بس الكعب بكبر المرأة، كمان فينا نلبس flat بيعطوا المرأة اكبر من عمرها. تاني tip رح اعطيكم اياها ال black. ال black دايما دايما لو شو ما كان dress، vest او حيلا شي بتلبسوه black بكبر ما بيصغر. دايما بيقولوا الاسود سيد الالوان، وفعلا هو هيك لانه كمان هو بيعطي للمرأة اناقة وبيخليها تبين اكبر من عمرها. اما ال vest مثل ما شايفين شو لابسه انا، بحيلا لون انتم بتحبوه، بس البيج لهيدي السنة كتير دارج وكتير in، فكرمال هيك انا اخترت هيدي ال vest مع هيدول الالوان. عملت mix and match مع لون ال shoes يلي هو احمر على بني غامق، يعني ما بين بين، بيلبق مع المنديل اللي انا لابسيته. واذا كنت منك لابسه منديل hat بتطلعي super perfect. بدي زيد شغله، الواسع كتير بكبر، لانه اذا كنت ناصحه شوي او كنت ضعيفة كتير رح تبيني مليانة، واذا كنت كتير ضعيفة وحابة تخبي هيدا الضعف كمان الواسع رح يعطيكي اكبر من حجمك لو بهالقد. وما تنسوا اخر tip لليوم، الحمرة. الحمرة لازم تكون حمرة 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 حمرة. ليه؟ لانه اللون الاحمر على الشفاف بكبر وبيعطي عمر اكبر من ما انت حابة تكوني بعمرك. نقي روج احمر ورح تكوني اكبر من عمرك. تابعوني، واذا حبيتوا اسالوني حيلا سؤال بتحبوه على ال comment bar يلي تحت. Plus ما تنسوا تعملوا لي follow انستغرام، فيسبوك، تويتر وسناب شات، و subscribe my page. See you next time مع style جديد. Bye.